السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا لو سيركوي ار ال باراليل. في هذا الفيديو إن شاء الله غنحاولوا ناخذوا لي كور وناخذوا لي فورميل وناخذوا لي نوسيون دو باز ديال السيركوي ار ال باراليل. إذا غادي ناخذ واحد السيركوي إلكتريك alimenté par un réseau alternatif résistance R parallèle مع la bobine L. إذن le courant traversait la résistance UR, le courant traversait la bobine UL. La tension aux bornes de la bobine UL, la tension aux bornes de la résistance UR. هنا عندنا un nœud, donc هنا عندنا le courant I. هنايا la tension عندنا ديال الريزون ديال السورس هي I. d'accord. هنايا عندنا الريزيستانس اون باراليل مع لا بوبين، يعني هنا عندنا لي طونسيون هنايا سون ايغال، لا طونسيون يو ار ايت ايغال يو ال ايت ايغال اي، حيت هادو اون باراليل. داكوغ. ماتنون اون كالكيل لامبيدونس. Donc l'impédance Z, de quoi est égale à Z? Est égale à ZR fois la ZL sur ZR plus ZL. عندنا la résistance هنايا en parallèle مع la réactance, en parallèle مع la bobine. Donc كما قلنا l'impédance dans une résistance هي R. هنايا ZL هي GXL sur R plus GXL. donc هنايا Z. هذه هي l'impédance totale. كما كتلاحظوا معنا هنايا عندنا هنايا نومبر كومبلكس جي، اذا خاصنا نزيلو نومبر كومبلكس، اذا غادي نستعمل لو موديل. دونك لو موديل ديال زد هو لو موديل ديال ار فوا جي اكس ال هنايا سيغ لو موديل ديال ار بليس جي اكس ال. المهم يمكن لكم ترجعوا واحد الفيديو السابق، راه ديجا كنا شرحنا لي نوفو كومبلكس اون الكتريسيتي، وغادي تفهموا كيفاش نزولوا لي موديل. دونك هنايا عندنا لو موديل ديال ار فوا جي اكس ال هي ار فوا اكس ال، يعني هي لو موديل ديال ار فوا لو موديل ديال جي اكس ال. غادي نحيدو النومبر كومبلكس جي هنايا سور غاسين ديال ار او كاري بليس اكس ال او كاري. دونك هذه هي لامبيدونس توتال. داكوغ. يمكن لكم تحطوا هاد لا فورمول ديريكتومون، ولكن مزيان تعرفوا من جات لا فورميل، يعني شنو هما دوك لي زيتاب باش لقينا هاد لا فورميل فينال. داكوغ. دابا غادي ننتقلوا لي طونسيون. دوزيام لي طونسيون. كما قلت لكم في الاول عندنا سيركوي اون باراليل، يعني لا طونسيون اي est égale UR est égale UL. donc la tension I des sources est égale
la tension aux bornes de la résistance plus la tension aux bornes de l'inductance. Pardon? Est égal UL. Donc les tensions sont égales. Yani la tension I est égale à la tension R est égale à la tension au bord de la bobine. D'accord? Troisième, on les courants. Les courants. Donc la barème calcule le courant. هنا عندنا غادي نستعمل الوضع. ديجا انا كالكيليت زد. دونك هنايا هادي عندنا الزد كامله، هادي زد ديجا انا كالكيليتها، وعندي لو كورو اي وعندي لا طونسيون. دونك غادي نيتيليزي لا لوا دوم. دونك لا لوا دوم عندنا la tension I est égale Z fois I. Donc, le courant I est égal la tension sur Z. D'accord? وبالنسبة le courant IR, de quoi est égal le courant aux bornes de la résistance. عندنا UR est égal UR sur R. وعندنا le courant IL est égal à UL sur XL. D'accord? Maintenant, il a bien نستعمل la loi de nœud. هنا I. De quoi est égal à I? Est égal à IR plus IL. ولكن واحد القضيه خصكم تردوا لها البال. دون لو سيركوي اكورو التيرناتيف راه ما كنديروش لا سوم الجبريك، ما كنجمعوش لو كورو اي ار ولو كورو اي ال. راه كيكون عندنا هنا اون فيكتور، يعني مجموع متجهتين. اتونسيون فيغ اتونسيون، كون كنا في السيركوي اكورو كونتين غنجمعو ماشي مشكل، ولكن في لو كورو التيرناتيف راه ميمكنلناش نجمعوهم حيت هنا لو ديفازاج الي ديفيرون. ردوا البال هاد القضيه مزيان. إذن غادي نديرو الدياغرام دو فيكتوريال. قبل ما نديرو الدياغرام فيكتوريال غادي نذكركم بعض الخاصيات كنا ديجا شفناهم في الفيديوهات السابقين. عندنا لا ريزيستانس ار كيفاش دايره لا طونسيون بارابور لو كورون، هادي ضروري خاصكم تركزوا عليها مزيان. دونك هنا عندنا اي ار، هنا عندنا لا طونسيون اي. هنا غنستعمل ايه هي لوريجين بما ان هادشي اون باراليل، يعني لا ميم طونسيون عندنا هنايا. دونك كما قلت لكم لو كورون en phase avec la tension dans la charge résistive. دونك هنايا راه هي اي ار en phase، وبالنسبه للديفازاج نت ايكالا زيرو. ننتقلوا لا بوبين. بالنسبه لهاد لابوبين كما قلت لكم هاد لابوبين راه ايديال، يعني ما عندناش مقاومات داخليه، كاين غير لانديكتونس بوحدو اللي كاين، كتسمى بوبين ايديال. دونك هنايا عندنا اي ال فوا هنا اي ال المهم بارابور لو كورون بارابور لا طونسيون كي داير هنايا. اذا عندنا لا طونسيون اي، هنايا عندنا لو كورون اون روتار افيك لا طونسيون، يعني غادي يكون نازل تحت. هذا هو لو كورون اي ال افيك ان ديفازاج دو 90 دوغري. نحاولوا تركزوا على هاد الخاصيات. دابا غادي ننتقلوا الدياغرام فيكتوريال، يعني الدياغرام دو فرينير. الدياغرام فيكتوريال، دياغرام فيكتوريال، وكتسمى كذلك فرينير. داكوغ. اذا غناخدو
لا طونسيون اي كوم اوريجين، حيت عندنا ميم طونسيون هنايا، عندنا طونسيون اي اتيغالا اي ار اتيغالا يو ال، يعني غناخد لا طونسيون كوم اوريجين. عندنا هنايا لو كورون، قلنا لو كورون اون فاز افيك لا طونسيون غيكون بحال هكا، هذا هو لو كورون اي ار. عندنا لا طونسيون، عندنا لو كورون اي ال، قلنا اي ال اون روتار avec la tension, avec un déphasage de 90 degrés. إذن هذا هو لو كورون اي ال. ولا لا tension هنايا on avance avec le courant IL. D'accord. دابا غنديرو لا somme ديال دو فيكتور. إذا دابا غنديرو لا somme دي فيكتور. إذا هذه هي لو كورون I. داكوغ. هنا غنحاولو نديرو على شكل دياغرام. إذا غندير الازاحه ديال هذه اي غنحط هنايا، حيت هذا من حتى هنايا راه هي من هنا حتى لهنايا. دونك غندير هاد الازاحه باش ولينا على شكل دياغرام. دونك غندير هنايا، من هنايا لا طونسيون هنايا اي، هنايا اي ار، هنايا يو ال. دونك لو كورون هو هذا اي، هذا هو لو كورون اي. داكوغ. اذا هذا هو لو ديفازاج، هنايا هو لو ديفازاج، وهنايا هذا لو ديفازاج، هذا هو لو ديفازاج ديال السيركوي ار ال. داكوغ. دونك هنايا راه اون فيكتور، هنايا توجور هنايا اون فيكتور. دونك لا بغيت نكالكيلي اي غنستعمل بيتاغور هنايا، حيت هادي راه قائم الزاويه هنايا. دونك اي او كاري اتيغالا يو ار او كاري بليس اي ال او كاري. دونك اي دو كو اتيغال غاسين ديال اي ار او كاري بليس يو ال او كاري. داكوغ. اذا غادي نمرو لو فاكتور دو بويسونس، le facteur de puissance, le facteur de puissance هو cos phi. donc cos phi هنا دكوا اتيغال cos phi. cos phi اتيغال يعني المحايد على الوتر، يعني يو ار على اي. ولا كوس في راه قلنا عنده هو سون انيتي، ما عندوش لينيتي، وخاص يكون اونتر 0 1. داكوغ. وهذا الفاكتور دو بويسونس ان شاء الله غادي نديرو واحد الفيديو وغادي نشوفو شنو الدور ديال الفاكتور دو بويسونس في لو ريزو، الا كان طالع ولا كان مثلا هابط، شنو هما لي كونسيكونس ديالو في الريزو. ان شاء الله غادي ندير واحد الفيديو باش تفهموا هذا الفاكتور دو بويسونس. اذا كنشكركم على التتبع ديالكم، وان شاء الله في فرصه قادمه باذن الله.